سبحان الله. هذا حاليا هولندا 14/8/2020. شوف المطر. سبحان الله، هذا الصيف على أساس. هذا منطقتنا. شوف المطر والصوت الرعد. هذا كمان مناطق بعيدة. سبحان الله. بس حبيت اعمل هذا الفيديو هيك، فيديو روتين. يعني الجو تغير سبحان الله. الشرق الأوسط حر 40 درجة، ما يواصل إلا 50 درجة يمكن تقريبا. بس هون شوف المطر. بس والله الجو طيب. بس هيك حبيت أصور لكم هالمطر والجو الحلو. لا تنسونا باللايك والاشتراك. شكرا للمتابعة، دمتم بالخير إن شاء الله.